عملنا شغل دفاعي كويس جدا في الشوط الاولاني، قفلنا كل المساحات، ما سمحناش ليهم خالص بالتقدم او تشكيل اي خطوره. اللي كان ناقصنا شويه في الشوط الاولاني كان الهدوء، الكره معانا وان احنا ننقل الكوره ونشتغل شغل هجومي اكتر شويه. اتكلمت مع اللعيبه بين الشوطين في ده، للاسف دخلنا الشوط الثاني دخل فينا جون بدري بغلطه مننا، ما كانتش المنافس هو اللي عملها لكن غلطه مننا احنا بميس باص ملوش اي داعي في وسط الملعب، اتسبب في جون ملوش داعي من وجهة نظري خالص. بعد الجون ده الماتش كان سجال بين الفرقتين، اعتقد ان احنا كان لينا ضربة جزاء واضحة في اواخر المباراة. انا مش عارف الحكام في افريقيا ليه ما بتروحش للفار، ليه ما بتبصش على الفار، ليه ما بتبصش على اللقطات اللي فيها شك. الكرة كانت واضحة جدا بالنسبة لي، حتى لو مش كانت واضحة كان لازم فيها شك، كان لازم يروح يبص عليها. دي حاجة من الحاجات اللي انا لغز بالنسبة لي في افريقيا، انا ما حدش بيروح يبص على الفار في الكور اللي زي دي اللي من وجهة نظري كانت واضحة جدا. Ja, es ist klar, dass wir da noch Chancen haben und wir werden natürlich auch alles dafür zu tun. Es ist richtig, dass 1-0, also ich bin sicher, dass wir auch in Kairo Tor schießen können und dementsprechend werden wir uns vorbereiten. Es ist ja nicht viel Zeit, es sind ja nur da die 2 Tage dazwischen und jetzt ist wichtig natürlich auch Regeneration, aber dann fürs Rückspiel bin ich überzeugt, ich hoffe, Stadion wird gut besetzt sein und die Fans werden uns tatkräftig unterstützen. احنا طبعا عندنا لسه حظوظنا لسه موجوده، ان شاء الله هنعمل كل ما في وسعنا ان احنا ان شاء الله في ماتش العوده ان احنا نكسب. انا متاكد ان احنا هنجيب جوان في القاهره ان شاء الله، هنعمل كل حاجه. عندنا يومين بس للاسف بين الماتشين، ده وقت قصير جدا، لكن هنحاول نحضر الفرقه في اليومين دول بحيث ان احنا ان شاء الله نعمل ماتش كبير في القاهره ونجيب جوان. متأكد كمان إن جمهورنا هيملى الاستاد على الآخر وإن هو هيدعمنا وهيكون نقطة قوة لينا جدا جمهور النادي الأهلي في القاهرة، وإن شاء الله نعمل ماتش كبير ونتأهل النهائي بإذن الله. Bin sie auch hier in Südafrika auf einem Top-Level und ja, und sie sind natürlich auch immer nah dran, um Titel zu gewinnen und es ist eine Top-Mannschaft und dementsprechend ja, wollen wir versuchen, uns zu qualifizieren im Heimspiel dann in Kairo im 1. November. الإجابة بسيطة جدا، سان داونز فريق قوي جدا، فريق سان داونز فريق قوي من أحسن فرق في أفريقيا، دايما بينافس على البطولات، بيلعب في توب ليفل، في ليفل عالي، في مستوى عالي دايما. لكن رغم كده احنا طبعا إن شاء الله هنعمل كل ما في وسعنا في ماتش العودة إن احنا نتأهل النهائي.